بالحلقة الجاية. لازم فتح عيني منيح، وقال لي كمان انه هو ما عم يبتز بيي. شو معقول يصير لما جوزها لأنا يرجع يفكر بالانتقام؟ أنا كان بدي أترك رسالة لابني خواكين مش أكتر. قلوب تائهة من الاثنين للسبت 6 المساء على الجديد.